الا كنتي بحالي كتحماقي على المقيلات والوجبات السهلة والسريعه، جربي هاد المقله اللي صحية سهلة سريعة ولذيذه، ما غاديش تشبعوا منها، تسلككم بزاف وقت الحصله، الغداء اولا حتى العشاء، ما تشبعوش منها، ضروري تجربوها. في مقلة كندير شوية ديال الزيت، ندير واحد البصيله ونخليها تشحر حتى تدبل. نخليو ديك البصيله حتى تدبل وتبدا تحمر. غادي نزيد هنايا الدنجال مع الفلفل. درت غير نص حبه ديال الدنجال مع حبه ديال الفلفل، نخليها تاهي تشحر واحد شويه. صافي، هنا كتخليو داك الدنجال حتى كيطيب ديك الفلفله وكتعسل ديك البصله تتحمرات. شوفوا كتجي هكا بنينه. خليو داك الدنجال حتى كيطيب، ضروري تقطعوه في طريفات صغار باش يطيب لكم دغيا. عندي هنايا sauce tomate تستعمل جاهزه، من الاحسن تستعملوا كاع الطريه، تحكوها واحد جوج ديال الحبات، نزيد شوية ديال الربيع، عطريه فيها ملح، بزار، التحميره وشوية ديال الخرقوم. ما كنكثرش دائما العطريه في المقيله. غادي نزيد واحد جوج حبات ديال البطاطا طيبتهم في ال air fryer، يمكن لكم تقليوهم اولا ديروهم في الفران الا بغيتو تكون هكا الوجبة صحية. غادي نخلط كلشي حتى كيتشرب هادشي كامل، هاد العطريه وهاد la sauce، دابا واحد شوية، واحد دقيقة تقريبا. نزيد شوية ديال الماء باش دائما المقله ما كتجيش ناشفة، surtout ان فيها البطاطا. هانتوما شوفوا لي التعليكه، غير هكا تاكلوها راه كتشهي مع واحد شوية ديال الخبيز، يا سلام. صافي، هنا غير كتشرب دوك التوابل كاملين، غادي ننزلها هكا وزعها في هاد الفترة راني دايرة عافية تكون مهيله. عندي جوج بيضات ممكن تزيدو، درت لهم مليحة وبزار، وغادي نزيدوهم هكا من الفوق. بسم الله. شوفوا المهم راه دخت، غادي ديروا الطون هو الاول، عاد ديروا البيض. انا غادي نديرو من الفوق ديال البيض، معليش مازال اصلا خضر. المهم قلت لكم ديروه قبل. غنزيد شوية ديال الفرماج اختياري، الا ما بغيتوش ديروه ما ديروهش. نسد على المقله ونخليها على عافية مهيله حتى كيذوب الفرماج وكيطيب البيض. صافي، هي المقيله راه طايبه، الفرماج داب وحتى البيض راه طايب. ندير لها شوية ديال الربيع هكا من الفوق، وها الغديوه ديالتنا ولا العشيوه واجدة. ندوزو دابا للمرحلة ديال التذوق. بسم الله. شوفوا التعليكه والبنه، يا سلام. بسم الله. والله الا جات بنينه ما شهيتكم، جربوها وردوا عليا، كتجي يا سلام يا سلام يا سلام. بالصحة والراحة.